خاوتي كما وعدتكم، السلام عليكم. هذا الحسون الثاني، الفرخ الثاني اللي عندي. هذا صغير على الاخر اللي كنت تشوفوه. انتاج قافص ثاني، مازال même pas ما دارش تفاحات في صدرو، هذوك تاع ال marron في صدرو مازال ما داروش. هذا وين راهو يدير في المساطش، وهذا وين راهو يدير في هذا وين طرطق جناحو. واش بدل actuellement؟ بدل غير الزعكه، هذا ما كان. و هذا يغازوي bien، ورافد عليه الكبير تاعي، رافد عليه الكازرات، رافد عليه تيواوطي galopé، ومصفي شوية نوطات. ومن بعد ان شاء الله ندير لكم فيديو كي كان يغازوي، وان شاء الله يصدق. على كل حال ان شاء الله يصدق، ان شاء الله تاع العام كي يولي vieux، ان شاء الله اذا كان صدق ندير لكم فيديو تاعو. وكيما الاول راني حاب تعطوني رايكم في هذا تاني، ولا mâle ولا femelle، ولا شباب ولا عيان ولا، وان شاء الله يصدق. ادعوا لنا يصدق ان شاء الله.